كيفاش غتعرفي الراجل؟ او اهم حاجه في هذا الموضوع كامل هو الرادار ديالك كامرا، حيت الله سبحانه وتعالى عطى للمراة واحد الرادار اللي ما كاينش عند الراجل، كاين غير عند المراه. المراة عندها واحد الرادار ما كاينش عند الراجل، هذه هبه ربانيه. كاين هما جوج رادارات، جوج رادارات. نهضروا على الرادار الاول اللي عند العيالات كاملين. تنقول لهم العيالات ما تيعجبهمش الحال، تجيهم بحال اللي عندهم شي 55. رادار عند البنات كاملين هو الرادار ديال الريحه. البنت من تتشم الريحة ديال الدري، تتشم الريحة ديال الدري، عندها واحد ال mécanisme، عندها واحد الرادار في الجسم ديالها، في دماغها، اللي تيعرف واش هاد خونا compatible من ناحية جهاز المناعة ولا لا. فايت هضرت على هذا الموضوع هذا، ولكن اللي ما سمعوش نشرح ليه بالزربه. حيت الا كنتي مع واحد اللي ماشي compatible من جهاز المناعة، غيخرجوا الدراري، يقدروا يخرجوا فيهم امراض ويخرجوا فيهم شي حوايج ماشي هما هذوك. فالبنات automatiquement تيعرفوا. والدراسة اللي دارت، يعني التجربة اللي دارت، هي ان شدوا الدراري اللي لبسوا تيشيرتات وخلاوهم ما داروا لا ريحه لا حتى شي حاجه، وبقاو تينعسوا بديك التيشيرتات وتيخرجوا بها لمدة شي 3 ايام، وجمعوا دوك التيشيرتات داروهم في ميكا، سدوا عليهم كل تيشيرت في ميكا، وعطاو للبنات يشموهم. فالبنات حلوا دوك الميكات، شموا دوك التيشيرتات الخانزين، وهما بقاو تيقولوا شنو الريحة اللي عجباتهم والريحه اللي ما عجباتهمش. وفي الاخر من داروا التحليله لقاو فعلا بان هادو ماشي compatibles جينيا في جهاز المناعه، يعني دوك اللي عجباتهم الريحة كانوا compatibles. هذه كاينه حتى عند الحيوان. شنو اللي تيخسر هذا الرادار ديال المراه؟ شنو اللي تيخسرو؟ حبوب منع الحمل. حبوب منع الحمل تتخسر هذا الرادار للمراه. داك الشيء علاش البنت من تاخذ حبوب منع الحمل تيتخسر ليها هذا الرادار هذا. داك الشيء علاش قدروا يفسروا واحد المشكل، ان بزاف ديال البنات من تيكونوا تياخذوا حبوب منع الحمل ومن بعد تيحيدوها باش يحملوا، ما تيبقاوش يحملوا، تيحملوا ما تيبقاوش يحملوا رجالهم، ما تيبقاوش يحملوهم، بحال اللي تيكتشفوا بان هذاك الراجل ماشي compatible، ولكن ما كانوش عارفين حيت كانوا تياخذوا دوك الكينات. الكينه تتغطي، الكينه تتخليك انك ترتبط مع ناس اللي ماشي compatibles. المراة يقدروا يكونوا ماشي compatibles. المهم هادشي كامل اللي تنقول تقدروا تقلبوا عليه في جوجل ولا سولوا ChatGPT ولا هادي وغيعطيكم هاد المعلومات هادي. oui راه هادشي تيبان بحال السحور، mais هذا هو السبب. فهذه نصيحة للبنات، يعني نصيحة للبنات انك يعني الا بغيتي ترتبطي بشي واحد وكنتي مثلا تاخذي حبوب منع الحمل قبال ولا شي حاجه، من الاحسن تقطعيها واحد المدة باش يولي عندك داك الرادار صحيح، باش على الاقل الا ارتبطتي ترتبطي مع واحد اللي انت compatible معاه جينيا في هذه القضية هذه، في هذه المسالة ديال المناعه، يعني جهاز المناعه.